سلام الاخوات، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم اخواتي جبت لكم وصفه مختلفه شيئا ما عن وصفات الطبخ، وانما وصفه صحيه ووصفه خطيره. صراحه يعني ما كان نعتقدش بانني سبق لي وشفتها في اليوتيوب. يعني نقول بانها حصري على اليوتيوب، وصفه للقضاء على السعال، يعني الكحه، القضاء على الجرح ديال الكرازي. وصدقوني هذه راها وصفة على ضمانتي، يعني مجربة 1000%، وكتعطي واحد النتيجة كيف ما قلت لكم. وصفة مجربة وعلى ضمانتي، وإن شاء الله الناس اللي كيعانيوا من الكحة إن شاء الله غادي تعطيهم نتيجة. بالنسبه لهاد الوصفه ما كتطلبش مقادير كثيره، يعني مقادير كيف ما كنقول دائما تقدروا تكون عندكم تكون في اي بيت. عندنا مثلا الزعتر، راه طبيعي كيكون الزعتر في اي دار، كنطيبوا به، نصوبوا به لاتاي، يعني موجود في البيت. كذلك فليو، الخزامه كذلك حتى هي راها صحيه، من الاعشاب الصحيه. المهم نمشيو على بركه الله على الوصفه السريعه. غادي نقول انا بالفعل الوصفه السريعه للقضاء على السعال. في هذه الوصفه هذه كنحتاجوا لواحد المعلقه كبيره ديال الزعتر كيف ما كتشوفوا. كنحتاجوا كذلك واحد المعلقه كبيره ديال الخزامه، كنحتاجوا لواحد المعلقه كبيره كذلك ديال الفليو، وواحد الكاس ديال الزيت البلديه بعبار العنبه، وواحد الكاس ديال الماء عادي كذلك حتى هو بعبار ديال العنبه. وكنحتاجوا لواحد الفصوص 3 منقيين او بقشورهم ماشي مشكل، انا كنفضلهم منقيين. هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في هذه الوصفه الصحيه. يعني راها الوصفه ما كتطلبش لينا يعني متطلبات كثيره، وانما نتيجتها مضمونه 1000%. ونمشيو على بركه الله للطريقه اللي هي اسهل طريقه. انا قلت نشارك معكم هاد الوصفه بما انني انا عملتها نيت، صوبتها لراسي. علاش لما نشارككمش معها؟ ما كنشريش انا بالنسبه للكحه، الا جاتني الكحه راني ما كنشريش حتى شي حاجه، كنستعمل هاد الوصفه هذه هي اللي كتهنيني من الشرح ديال الكرازي، وكتهنيني حتى من الكحه. يعني وصفه خطيره، وصدقوني إلا استعملتوها غتبقى هي يعني هي الوصفة الناجحة والمضمونة عندكم في الدار، سواء الدراري الصغار أو لا الكبار. يعني يستعملها الكبير والصغير هذه الوصفة هذه. وكنظن راها أول مرة غادي تشوفوها على اليوتيوب. هاد الوصفة أول مرة وحصريا على قناتي، يعني شي حاجه طبيعيه ما كتطلبش شي مواد كيماويه ولا هذا، عادي عادي عادي. الحمد لله عندنا الدواء بالاعشاب، يكفي اننا نحصلوا على الاعشاب اللي غادي تقضي لنا على المرض ديالنا. وعلى فكره هاد الوصفه هذه مني كنوضعوها فوق النار، يعني كنحطوا المقادير اللي ذكرت كنحطوها في واحد الكاسرونه، وكنوضعوها في واحد فوق النار على نار مهيله بزاف، يعني ماشي هذه يعني عفوا قلت ماشي غليظه، يعني ماشي مجهده العافيه، النار خفيفه كتعطي واحد الرائحه في الدار، رائحه رائعه صراحه. يعني المزيج من الفليو والخزامه والزعتر والزيت البلديه والثومه، يعني كتعطي واحد الرائحه ما شاء الله صراحه هي هذه. وكتقضي على جميع الميكروبات كتقضي. حبذا لو نديروها ولو اننا ما نستعملوهاش كسيروله مثلا الا كانت فينا الكحه، يعني حبذا لو استعملناها
نديروها وما نديروش الزيت. الا كنا بغينا غير نطهروا نقيو البيت من يعني المنزل من الميكروبات ومن جميع الشوائب. المهم باش ما نطولش عليكم نمشيو على بركه الله للطريقه. كيف ما كتشوفوا خدينا هاد الكاسرونه ديالنا غادي نوضعوا فيها الماء، يعني كاس ديال الماء. غادي نوضعوا فيها كذلك الكاس ديال الزيت البلديه، غادي نوضعوا فيها الثوم ديالنا 3 الفصوص ديال الثوم، غادي نوضعوا فيها كذلك الزعتر ديالنا، غادي نوضعوا الخزامه ديالنا والفليو. كيف ما كتشوفوا وصفه طبيعيه ما كتطلبش شي حاجه. هاد الوصف هاد المقادير جميعها كنلقاوها في المنازل. اي منزل كتلقاي عنده فليو، كتلقاي عنده الزعتر، كتلقاي عنده الخزامات. ثم خلاص راها كنطيبوا بها دائما موجوده عندنا في المنزل. كنخلطوا هاد العناصر مزيان. ان شاء الله غادي تجربوا هاد الوصفه وما غاديش تبقى تخطاكم من المنازل ديالكم. هذا عباره عن سيرو ديال الكحبه. والله يرحم الوالدين، الاخت اللي عطاتها لينا صراحه هذه الله يرحم ليها الوالدين. هاد الوصفه كتستعملها غير لوليداتها، ما كتاخذ حتى شي حاجه من غير هاد الوصفه. الا كانوا في وليداتها الكحه او ضيق التنفس، هذا كتستعمل هاد الوصفه فقط. من اللي عطاتها ليا وانا الحمد لله كنجربوها صراحه هذه كتعطي واحد المفعول. يعني الا استعملتيها بالنسبه للكحه او الجرح ديال الكرازي كتعطيك مفعول بعد ساعه او اثنين. يعني ما كتطولش ديك الساعه، كتحسي بالارتياح وانت كتاخدي ديك المعلقه ديال هاد السيرو اللي غادي تحضري راسك في المنزل. انا كنقول لكم هاد الوصفه راها وصفه حصريه صراحه هي هذه يعني ورائعه. ان شاء الله تجربوها وغادي تردوا الخبر. بالنسبه لوليداتكم الصغار غيعطوها لهم ما تخافوش منها. يعني اعشاب طبيعيه زعتر فليو خزامه والثوم، وبالاخص كنديروها بالزيت البلديه. غادي نمشيو نوضعوا هاد الكاسرونه فوق النار كيف ما قلت لكم، وعلى نار خفيفه بزاف حتى كيعقد لينا هذاك المحلول كيولي لنا بحال السيرو. كنطفي على البوطه، كنطفي على النار، نطفي عليها وكنصفيها، كنخليها حتى كتبرد وكنصفيها بالصفايه وكنوضعها في واحد القرعه ديال الزاج. وكنحكمها يعني بغلاقتها مزيان. من بعد كنبقى ناخذ معلقه في الصباح، معلقه في الغداء ومعلقه في العشاء. وهانتوما باذن الله ما غاديش تبقى فيكم لا كحه ولا جرح ديال الكرازي، وغادي تحسوا بذاتكم صراحه يعني بذاتكم الارتياح فيها.
كيف ما كتشوفوا الوصفه ديالنا ها هي وجدات، اما كتطلبش واحد الوقت كتير. تقريبا 5 ديال الدقائق على نار مهيله بزاف. صافي ان فوا كيبدا يعقد ليا الخليط، يعني راه ما كاينش فيه بزاف، وهكذاك غادي نصفيه وغادي يخرج ليا تبارك الله فيه. كنوجد صفايه، وها هو هاد المحلول. يعني هاد السيرو كنت ديجا البارح صاوبت منه، خرج اكثر من هذا الشيء. غير مع هذا تبارك الله الحمد لله كيعطي نتيجه. وقلت علاش ما نشاركش معكم الوصفه حتى نتوما تجربوها. ومن هانيت نضيفها ما تبقى ديال البارح. راه حتى الرائحه ديال هاد الديويه كتطبخ فوق النار كتعطي للدار واحد الرائحه. صراحه هي هذه راه جربوها بلا ما نقول لكم انا، تجربوها وغادي تقول بان الكلام ديالي صح 100%. بما اننا حنا كنشوفوا هذا الانتشار ديال الكوارث الامراض وهذا الشيء اللي كنشوفوا حنا في هذا المرض ديال كورونا، يعني هذه كنظن انايا راه وصفه كتنقي المنازل من جميع الشوائب والميكروبات. نتمنى اخواتي الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. بعد ما صفيناه كيعطينا هاد الكميه هذه كيف ما قلت لكم، وكنديروها في واحد القرعه ديال الزاج وكنخليوها معلقه في الصباح، معلقه في الغداء، ومعلقه في العشاء. وها نتوما تهنيتوا من الكحه ومن البحه اللي كتجي في الكرازي، يعني ملي كيكون الحلق مجروح. كيف ما قلت لكم نتمنى اخواتي تجربوا هذه الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله بحول الله. واكيد ما تنساوناش من المشاركات ديالكم معنا باللايكات والتعليقات والبارطاج ديال هذه الوصفه. وكتبقى لينا وليكم والاخت اللي عطاتها لينا صدقه ورحمه للوالدين. حتى نتوما ما تنساوش تبارطاجيو هذه الوصفه مع الناس اللي هما جميع الناس، ماشي غير الناس اللي عزاز عليكم. ايا كان لقيتو عنده الكحه قتلاتو او لا هلكاتو، كتعرفوا بان الكحه راه كتهلك الصحه ديال الانسان، عطيوه هاد الوصفه هذه وان شاء الله يكون خير. والى الملتقى دائما في الوصفات السهله والسريعه التحضير.